انا كان فما فنان باش نعمل معاه معناتها في ال genre هذاك، في الجو هذاك، مش وتري، bon وتري صعيبة شويه. فنان طربي وتري. كان نقول لك شكون تضحك. شكون؟ انا fan منال عمار. بالله؟ اقوى انسانه تعمل marketing في تونس، اقوى انسانه تعرف تخدم، تحسها image اخرى. معناتها كان نحطوا نعملوا معناتها deux catégories معناتها في موزيكتها هي وموزيكا نتاعنا نحن، عندنا بلطي ومنال عمارة برجوليه. تعجبك منال كيفاش تخدم اتصاليا، معناها تخدم مليح، والا تعجبك غنيات منال؟ شوف، par exemple انا في كرهبتي ما نسمعش، par exemple ما نحطش منال ولا بلطي، نسمع امريكان على روحي. اما كي تشوف تدخل piste تاع ال piste معناتها تتفرج شكون فما، تلقى منال وبلطي هما الوحيدين اقوى ناس تعمل في marketing. même بلطي ما تعداش برشا في التلفزيون وما تعداش برشا في les radios.